كتب ثلاث احرف. سجل. دون. طالع منها شي حرف؟ ثاني حرف واو. لك ضروري تحكي؟ مو واو، جيم جيم. سجل انسب شي مبينة. ودونة كمان بتزبط. قلت لي بتزبط لك. إذا بشوفك مرة ثانية عم تحل كلمات متقاطعة ما بتكون مبسوط. بعملك مربعات مربعات، شي أبيض شي أسود، وببدأ بالأفقي بنتهي بالعمودي. أحيط عمودي خرطوش فردك أنا. يلا يا حضرات، في عندي اجتماع، تفضلوا.